الو حبيبي الغالي، شلونك؟ الله يسلمك. تاج راس، الله يوفقك، شو اخبارك؟ الحمد لله ماشي، انت شو اخبارك؟ شنو اسمك؟ اسمي حيدر. ابنها؟ تاج راسي حيدور، شلونك؟ حبيبي، الحمد. وياك الاعلامي عمار الشامي. اهلا وسهلا. طبعا انا عشمي كبير بهالكربلاء. على راسي. وانتم ان شاء الله على قناة فضائية والعراق كله راح يشوفكم بس بالخير. ان شاء الله. حيدوري، اريدك تقدم وياي خدمة وعلى المود اثنيناتنا ناخذ حسنه، ونص لك ونص لي. اريد احكي ويا والدتك اللي هي مقام امي ان شاء الله. يلا. هسه بعدين. فدوى لعمرك، الله يوفقك ان شاء الله. شلونك يمه؟ هلا بك. شلون صحتك؟ ان شاء الله بخير. والله الحمد لله. وصلني حكي بين انت ما تحبين عمار الشامي وما تعطيني like لمنشوراتي. اني؟ اي. لا والله صدق وياك. فدوى العمر، شلونك يمه؟ ان شاء الله بخير. والله الحمد لله يوم، الله يخليك. طبعا احنا سمعنا عليك كلام طيب. الله يخليك. والله يوفقك ويرزقك وان شاء الله تكونين بالحج. تسلم تسلم. بس ليش ما تحكين ويا اخوك؟ صار لك 3 اشهر وهذا الاخ واحنا ايام اعياد والله وصى بالاخ. لا والله هاي هذا الشيء يعني كبير علي، ما اقدر احكي وياه هذا. زين، اسمعيني اسمعيني ام الغاليه، تعرفين كل اللي يصير الا اكو منافذ نقدر نطلع منهن، بس اهم شيء شغله وحده بين ما نطلع عن صله الرحم. بس هذا صار وياك، بس مو كل واحد صار. بس اسمعي يمه ام الغاليه، انا اعرف انت شنو بداخلك، بس سؤال اسالك اياه، يا اعز ولدك لو اخوك؟ ها يمه؟ الو. الو، اتمنى تكون تحكي وياي الحجية. ها، الو، اكيد هم جاي يلحون عليها يريدوها تتصالح وعدها ولد زلم. الو. ها عيني. ها عيني، ما تقبل تحكي. زين، احنا نريد شغله وحده. ايه. لازم تقدر تتصالحون، لازم تقدرين تجيبين اختك تتصالح وياها، تتصالح ويا الحجي. يعني ما موافقة، يعني مقهوره شيء، فان شاء الله بالايام الجاية. تمام، لعد راح ينزل فيديو، اتمنى راح تشوفه او راح يقدر يقدم له اعتراض، اعتذار، العفو. شكرا لك اختي الغالية، شكرا. عيني، رحم الله والديك.